السلام البنات، كي دايرين الخوت الخواتات؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الامور ديالكم كلها تكون بخير وعلى خير. في الحقيقة يلاه قلت نصور معكم فيديو، يلاه وصلنا دابا. سكوت عمران، برزطوني الدراري طلعوا معايا دابا هنا للسطح، ما خلاونيش نصور. المهم يلاه جينا اليوم الخريبكه، جينا عند لوستي ضايفين. يلا وصلنا دابا واقيلا شي 5 يكون العصر دابا اللي كيأذن. ايوا المنظر هنا صراحة زوين ورائع، مشمشه باقا عندهم الشمس هنا في السطح. وقلت ما صورتش معكم الصراحة البنات في الاول، حيت كنا شادين الطريق بواحد الخريطة بالتليفون ديالي، داكشي علاش. وقلت نوصل وعاد نصور معكم فيديو من الاول حتى الاخر. ايوا داكشي علاش عاد طلعت دابا السطح، ارتاحينا شوية في الدار لتحت وعاد طلعت باش نصور شوية على خاطري. نتوما عارفين الدار عامرة، هادشي اللي كاين. ايوا المهم بقاو معايا في الفيديو حتى الاخر، وان شاء الله غادي يعجبوكم المناظر، ومازال نوريكم بزاف ديال الحوايج زوينين. ايوا هادشي اللي كاين، وقبلوا على الفيديو وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش ليا les j'aime. ها نتوما البنات راه جيت عند لوستي، ها تا تهلات فيا مسكينه، شوفوا شنو حطات. ها نتوما الشهيوات تبارك الله حادكه ما شاء الله عليها. ايوا نتوما البنات هذه منين يلاه دخلنا حطات لينا هنا هاد الكاسكروت تبارك الله عليها حادكه، تهلات فينا في الصراحة. ايوا ما خلاتش ما دارت. وهذا العشاء حتى هو جا غزال صراحة، الطياب زوين وبنين ما شاء الله، شكرا. ايوا دارت لينا تبارك الله عليها السفه، تهلات صراحة ما خلات ما حطات، الله يخلف عليها. وشكرا لكم بزاف التتبع ديالكم، ما تنساوش ليا les j'aime تبارك الله عليكم. مازال غنوريكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. مرحبا.